رحت أديت عند صاحبي، لكن اللي حصل من أمه بالليل خلاني مبسوط وعودني على عادة مش قادر أستغنى عنها. كملوا القصة للآخر وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة عشان يوصلكم كل جديد. أنا مش من النوع اللي بيرفض طلب، خصوصاً لو جاي من حد غالي عليا، وأكتر كمان لو وراه ست محترمة زي أم صاحبي. الست دي كانت دايماً بتعاملني كأني واحد من عيالها، وكنت بحس معاها براحة غريبة كده، يمكن عشان طيبتها أو اهتمامها، الله أعلم. في يوم لقيت مكالمة منها وأنا راجع من الشغل، قالت لي بصوت فيه قلق واضح: يا يوسف، ممكن تيجي عندنا النهاردة؟ أحمد تعبان شوية ومحتاج حد يبات جنبه، وإنت أكتر حد بيثق فيه. اتلخبطت في البداية، بس بصراحة كلامها كان فيه حنية وما فيهوش أي حاجة تقلق. قلت لها حاضر يا طنط، نص ساعة وهكون عندكم. فعلا غيرت هدومي بسرعة وخدت معايا شوية حاجات بسيطة ورحت عندهم. وصلت لبيتهم حوالي الساعة 10 بالليل. أحمد ابنها كان نايم في السرير وشكله كان مهدود شوية من السخونية، وقلبي اتوجع عليه. أم صاحبي فتحت لي الباب وهي لابسة جلابية بيت عادية، ووشها كان باين عليه الإرهاق، لكن فضلت مبتسمة طول. قالت: نورت يا حبيبي، والله ما عارفين نعمل إيه من غيرك. ابتسمت وقلت لها: ولا يهمك يا طنط، أحمد زي أخويا وأنا تحت أمركم في أي وقت. دخلت الأوضة اللي هنبات فيها أنا وهو، وابتدينا نضحك ونهزر شوية لحد ما هو غفل ونام. أنا طلعت قعدت في الصالة شوية، ولقيتها قاعدة هناك بتشرب شاي، ووشها هادي بس في نظرة غريبة كده معرفتش أفهمها وقتها. قالت فجأة: أنت كبرت أوي يا يوسف وبقيت راجل يشرف أي حد. ضحكت وقلت: ده من ذوقك يا طنط، أنت دايما شايفاني بعين حلوة. فضلنا نتكلم شوية عن الشغل وعن الأيام اللي عدت، ولما الساعة قربت على 1 قمت علشان أرجع أوضتي. قالت لي: لو اشتجت أي حاجة أو لو أحمد صحي في الليل ومتضايق، أنا أوضتي مفتوحة، ما تتكسفش. قلت حاضر، متشكر قوي. دخلت أوضتي ونمت جنب أحمد، لكن معرفتش أنام بسرعة. كنت بفكر في كلامها وفي نبرة صوتها وفي الطريقة اللي بصتلي بيها كذا مرة. كنت حاسس إن في حاجة غريبة، بس عقلي كان بيرفض يفكر بعيد. إن حصل في نص الليل ما كنتش مستعد خالص. صحيت على صوت الباب بيتفتح بهدوء. افتكرت في الأول إن أحمد هو اللي صاحي وعايز حاجة، لكن لما رفعت عيني من على الباب اتفاجئت إنها أم صاحبي. كانت لابسة روب خفيف فوق جلابيتها، وشعرها مربوط نص ربطة. شكلها واضح إنها لسه صاحية من النوم. دخلت بخطوات هادية وسكرت الباب وراها، وقالت بصوت خافت: أنا أسفة لو صحتك، بس سمعت أحمد بيكح جامد فقلت أطمن. قمت بسرعة وقلت: لا لا، ولا يهمك، هو نايم بس جسمه سخن شوية. قربت من أحمد ولمست جبينه، وبعدها وقفت جنبي قريبة مني بشكل لفت نظري، وقالت بصوت هادي فيه امتنان: ربنا يخليكي لينا، ما كنتش هعرف أعمل إيه لوحدي النهاردة. وجودك جنبه فرق معاه قوي. بصيت في عينيها ولساني اتعقد من إحراج، وقلت: ده أقل واجب، انتي تعبتي كتير ولازم ترتاحي. ردت وهي بتبتسم ابتسامة باهتة: الراحة بتيجي للناس اللي وجودهم بيطمن، وانت فعلا بقيت راجل تستند عليه. لمست دراعي لمسة خفيفة كأنها شكر، وقالت: أنا أسفة إن كلامي غريب، بس من يوم أحمد ما اتولد وأنا لوحدي، بعد ما أبوه سابنا وكل الحمل عليا، ومحدش حس بيا غيرك. كنت واقف ومش عارف أتكلم، قلبي بيدق بسرعة، مش من حاجة غلط، لكن من إحساسي بالمسؤولية تجاههم. قلت لها: طنط، أنا مش عارف أقولك إيه. ابتسمت وقالت: ما تقولش حاجة، مجرد وجودك النهاردة كان كفاية بالنسبة لي. سادت لحظة صمت، وبعدها طلعت من الأوضة وسابتني واقف أفكر في كلامها. فضلت قاعد مش قادر أنام من التفكير، مشاعر متداخلة بين الذنب والخوف والإحساس إني لازم أكون دايما عند حسن ظنهم. بصيت لأحمد وهو نايم وقلبي اتقبض. كان عملت إيه؟ من ساعتها وأنا مش قادر أبص في وشها ولا حتى في مرايتي. من تاني يوم الصبح كل حاجة اتغيرت. صحيت على صوت أحمد بينده ليا وهو بيضحك: يا عم انت نايم زي التمثال، قوم بقى، ماما عملت فطار جامد. ابتسمت ابتسامة باهتة وانا جوايا مليان توتر. جايلك ورايا يا صاحبي. طلعت من الأوضة بخطوات مترددة، لقيتها بتحط الأطباق على الترابيزة، لكن أول ما عينيها قابلت عينيا الزمن وقف لحظة. نظرة سريعة هربانة لكن مليانة حاجات كتير ما اتقالتش.
أحمد كان قاعد بيفطر وبيتكلم عادي، وكان اللي حصل امبارح مجرد حلم، لكن أنا وهي كنا عارفين إن في حاجة اتغيرت.